الملك أمنحتب الثالث والملكة تي. الملك أمنحتب الثالث هو أحد ملوك الأسرة 18. طبعا جه بعد جده تحتمس الثالث اللي كون امبراطوريه ضخمه جدا، ولذلك كان ملك من الملوك الاغنياء جدا لدرجه ان المصريين بيسموه الباشا بتاع مصر، لانه كان راجل ثري جدا متعدد الزوجات، اتجوز كتير جدا. تمام. ولكن كانت احدى زوجاته المهمات هي الملكه تي التي لم تكن من اصل ملكي. الملكه تي ما كانتش من اصل ملكي، كانت من عامه الشعب، ولكن هو احبها جدا، ولذلك اصبحت هي الزوجه الاساسيه الملكيه. ولذلك ابنها يقال ان ابنها اخناتون هو اللي حكم بعد ابوه، علشان هي كانت الزوجه الملكيه الاساسيه. الملكه تي ابوها وامها هم يويا وتويا. ويويا وتويا ما كانوش من العيله الملكه، ولكنهم كانوا موظفين كبار في البلد في هذا الزمن. ولما تزوج الملك أمنحتب الثالث من بنتهم الملكه تي تعامل معهم معامله راقيه جدا، معامله الملوك، ولذلك عمل لهم اساس جنزي وتحنيط للمومياوات بتاعتهم. وهنشوف ان شاء الله في السكشن اللي فوق الكوليكشن او المجموعه بتاعت يويا وتويا المومياوات بتاعتهم في حاله جيده جدا، افضل من حالات مومياوات الملوك، والاساس الجنزي بتاعهم في منتهى الروعه هنشوفه فوق. لكن لازم نعرف ان الملك أمنحتب الثالث كان ملك في منتهى الثراء. مصر كانت ثريه جدا في عهده، والملكه تي زوجته اللي هي الزوجه الاساسيه الملكيه الاساسيه لم تكن اصلا من البيت الملكي. التمثالين الضخمين دول اللي بيمثلوا الملك أمنحتب الثالث وزوجته عثر عليهم في المعبد الجنزي الخاص بالملك أمنحتب الثالث اللي موجود خلف تمثالي منهم في الأقصر. وأنا بتحفظ على كلمة معبد جنزي، أنا بضطر أقول كده علشان الناس عارفة المعلومة بهذا الشكل، إنما للأسف العلماء قالوا على كل مكان معبد جنزي، وهو ملوش علاقة أصلا بالجنائز والسمات الجنائزية والشعائر الجنائزية والكلام ده، هو ليه وظائف تانية خالص، ولكن نبقى نتكلم عن الموضوع ده في مجاله يعني أو في وقته. ثبت جذورك في التراب فأنت باق ها هنا. الأرض أرضك يا فتى، هذه البلاد بلادنا.